بانتظار وصول اللجنة، وطلبنا من اللجنة تحضر وما حضرت، واحنا بالانتظار حتى تحضر اللجنة، وراح ننتظر كمان نص ساعة. ورسالة بنرجع بنوجهها للإعلام وللأمم المتحدة وللجامعة العربية إنه إحنا مأخرين دفن شهيدنا لتحضر اللجنة، واللجنة عم نتصل فيها ومش عم تيجي. تكبير.